هلا شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم راح كيفية تنزيل mod سبانكي على ماينكرافت. الامر شرح كلش بسيط. اول شي تروحون على جوجل كروم، رأسا نلقاكم هاي تدوسون اكو، بس خلينا نرجع نكتب سبانكي ماينكرافت mod download mobile، تدوسون بحث. هذا ثاني خيار، دوسوا عليه، رأسا تدوسون download، تحملون. طبعا ال mod تحمل عندكم من فد 5 دقائق تقريبا. طبعا انا منزله بس اشوفكم يعني شلون تنزلوه. تدوسون download على الاحمر وهاي، بعدين تروحون على مدير الملفات، نلقاكم على هذا drive، هذا سبانكي added. أو طبعا هو ZIP كان مثل ملف مضغوط، بس انا واخدت ملف مضغوط ZIP، مسحت النقطة وهيجي صار عادي. لأنه ما يصير شباب تشغلوه بالملف المضغوط، لأنه هذا ملف يعني ما يصير، شو اسمه، يصير تدخلون بيه يعني الماينكرافت تطبقون بيه mod، فهذا السبب. فوخروا ZIP، هذا ملف المضغوط مسحوه، يعني مسحوه، وبعدين تدوسون هنا تطبيق، تروحون ماينكرافت. هسه طبعا راح يصير عندكم، يعني طبعا تنتظروا اللعبة تنزل ان شاء الله عندكم انتو، وشو اسمه، جربوها. بصراحة mod رهيب كلش اقدر اصدقائي، حتى لو ما يحب سبانكي او يحب سبانكي يعجب بيه هذا ال mod، لو ما تحبه ما يحتاج يعجب بيه. mod رهيب بصراحة، وانا مستحيل يمكن واحد هسه ما انعجب بشخصيات سبانكي على الاقل. يعني أنا بصراحة أنا أكثر شخص يمكن حبيت لعبة سبانكي أو كلش أحب هاللعبة، يمكن هي هو ماينكرافت، ذني أكثر لعبتين صراحة إدمان عليهم، ذني إدمان ما طبيعي. هسه طبعا هسه هذا نزل، أنا منزل مو بس هيك دست عليه حتى أشوفكم. هسه نضاف سبانكي. طبعا إذا تريدون أنزل لكم بعد يعني مودات أو شغلات تضيفوها للعبة، كتبوا لي بالتعليقات شباب، ووصلوا لهذا الفيديو إن شاء الله 10 لايكات أو أكثر إذا قدرتوا، طبعا إن شاء الله أنزل وأنا أستمر إن شاء الله على القناة، قدرت طبعا، بس إن شاء الله نستمر، إن شاء الله نوصل أكبر عدد من المشتركين. نحاول، يعني صح إنه شوية صعبة وراد لها وقت، بس يلا نقدر إن شاء الله، نحاول يعني. طبعا هسه ضفنا هاي سبانكي، طبعا داعي لكم هنا دوسون هنا مرتدوخ صار عندكم، بس دوسون من هذا من خلال الصندوق. طبعا هو يظهر لكم هنا، بس يعني دسته وهاي وضاف هنا هاي حتى يضيف ال mod. وشوفوا عن حياته نضاف. حاشوفكم كم شخصية هي اليوم، بصراحة انتم شوفوا بنفسكم انه بس الشخصيات المفضلة عندي احط سواء شخصيات، بس احط كلش مفضلة احبهن يعني كلش. بس طبعا خلينا ننتظر شوي، راد تحمية، يعني راد لها loading، مو رأسا، يعني مو رأسا يشتغل. يعني إذا تريدون مودات صدق، يعني إذا تريدون مودات لخ، يعني لخ تنزلوها على التليفون، أو يعني هو ماينكرافت مودات مثلا SCP 96 ورأس الصفار الساير هند وإلى آخره، مودات كلش هواية نقدر نضيفها الماينكرافت ويصير شي رهيب. يعني صراحة أنصحكم هذا ال mod تجربوه، كلش نصيحة، يعني اللي لو حتى لو ما يحب سبانكي راح يعجب بهذا الاقتراح الرهيب. okay، طبعا دخلنا هذا العالم واشوفكم الشخصيات. يعني هذا ال mod بيه 40 بيضة، تقول شلون يعني هو مو 20 شخصية؟ اي صحيح شباب، بس مو بيهم شخصيات طيبة، يعني ذول الحبابين، والشريرة اللي مستر بلاك يسيطر عليهم. هسه ما علينا، حاشوف الشخصيات اللي احبها اني. اورين وعنده، طبعا ترتيبه مو صح كله. وسايمون وبينكي وبعد منو؟ بني. هذول اكثر شخصيات احبهم. وين ريا يرد؟ شوفوها. okay، ما اطول المقطع، فاسف، راح اقتلكم، I'm sorry. صوتهم رهيب. الشيء الغريب انه مرات يطلعون اسلحة، يعني انا البارحة من جربت ال mod، يعني من نزلته هاي شوية اخذ وقت تقريبا 10 دقائق او اقل، يعني رهيب، ويطلعون شغلات مثل emerald و axe، شيء غريب يعني. المهم، اسف سايمون، انا احبك، بس يلا اريد انهي مقطع، انا ما اريد اطول. فهنا شباب وصلنا نهاية هذا المقطع، اتمنى ان عجبكم، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة، نشوفكم على فيديو جديد ان شاء الله.